3-2 للزعيم. وها لا ان شاء الله بيفوز ان شاء الله. يا ولد روح وراك انت والهلال. هذا الهلال يمرض بس ما يموت، يمرض بس ما يموت. ما نشوف الهلال شيء، والله ما نشوفه شيء يا ناس والله. لا النصر ما يتعب. دقيقة 70 يقولون اخلاء. صغير النصر صغير، بس ربي بلانا بمدرب ما يفهم. فوز على الهلال كل شيء تفضح فيه، مع ان الهلال كانها بطوله اقسم بايات الله. يا هلا والله وغلا، اسعد الله مساكم بالخير والرضا، كل عام وانتم بالف خير. عدنا لكم والعود احمد، ومع عدستكم المفضلة عدسة نور، ومع اخوكم نور ركابي. باذن الله الليلة موعدين تغطيه استثنائية وجميلة. من وين؟ من الكندوم ارينا. لقاء ممتع وديربي منتظر بين الهلال صاحب الارض والجمهور، والنصر اللي ناوي السنة هذه على النخبة ويترقب تعثر الهلال باذن الله. ليلة جميلة وتليق بهذا الحدث الجميل، ترقبونا مع تغطيه تعجبكم وتنال على رضاكم. خلوكم معانا، حياكم الله. يا مرحب، هلا بالعالمين. تعالوا هنا، منورين، الله يسعدكم يا رب. الله يسعدك. كيف الليلة؟ ان شاء الله فايزين. فايزين والهلال. لا ما يخالف. الهلال دايم يضرب في الملعب هذا بالثقيل. بنعيد عليهم اليوم ان شاء الله. صدقني بتندم. بنعيد عليهم. صدقني دقيقة 70. 3-1 بنعيد عليهم. من اللي راح يكون له الكلمة الليلة؟ دوران. دوران. وتوفي. كيف دوران الليلة؟ لا اليوم ان شاء الله باذن الله نصراويه باذن الله. بيخرب عليكم العيد الهلال. لا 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 لا، احنا نعيد عليه، احنا نشوف الهلال اليوم. يا ساتر. الله يسلمك. هلال رمضان ولا هلال؟ لا لا، هلال الملعب ان شاء الله. من لاعب متفائل فيه اليوم؟ ليلة رونالدو ان شاء الله. ليلة رونالدو. لو قلنا رسالة للهلاليين. يا ويلكم رونالدو. يا ويلكم رونالدو. الحمد لله فوز هلال، يقول كيف الحين. وضعكم يوتر. لا دام في متروفيتش. كالعادة تجون مبسوطين 5 في لا. مرة الفوز هلالي. دام متروفيتش موجود خلاص فوز. اكيد. ايه اكيد. بيلعب بليهي. ايه خلاص كويس بليهي. ضد النصر يلعب، ضد اندية باقية لا. مرة. ايه. رسالة النصراوية. إيه ما راح تفوزون. ما راح تفوزون، انسوا الفوز. مرة. ما في لا اسيا لا دوري، تطلع صفر ذا الموسم. يا ساتر، يعطيك العافية. الله يعافيك. موفقين. فوز هلال، يقول كيف الحين. وضعكم يوتر. لا دام في متروفيتش. كالعادة تجون مبسوطين 5 في لا. مرة الفوز هلالي. دام متروفيتش موجود خلاص فوز. اكيد. ايه اكيد. بيلعب بليهي. ايه خلاص كويس بليهي. ضد النصر يلعب، ضد اندية باقية لا. مرة. ايه. رسالة النصراوية. إيه ما راح تفوزون. ما راح تفوزون، انسوا الفوز. مرة. ما في لا اسيا لا دوري، تطلع صفر ذا الموسم. يا ساتر، يعطيك العافية. الله يعافيك. موفقين. حياك الله يا ابوي، منور. وش قصة اللافتة؟ ورنا اللافتة. اوه 7. شو القصة اليوم؟ ان شاء الله اليوم فوز نصراوي 3-2. مو من صالحكم في الملعب هذا. ما عليه. بينشف ريقكم الهلال. ان شاء الله فوز نصراوي. كم النتيجة؟ 3-2. رسالة الهلاليين. رسالة الوعد في الملعب. في الملعب. إيه. وبعد الملعب؟ نشوف عاد برجع لكم. اكيد ترجع لنا. اكيد. يعطيك العافية. الله يعافيك. الله يسعدك. حياك الله يا ابوي. الله يحييك. منور، طول الله عمرك. يطول لي نورك، عمرك. الله يسعدك. ها كيف الليلة؟ والله الليلة مهمة بالنسبة لي. وضعكم يكسر الخاطر يا نصراويين. شوف انا جاي ترى من الجبيل الصناعية. يا سلام. والله مشوار يقطع القلب. وبترجع للصناعيه حقت الشباب. وبرجع. لا ان شاء الله بيفوز ان شاء الله. يا ولد روح وراك انت والهلال. شوف هذولا كلهم ها هلاليين. انا شايبهم بطلع فايز وبكسر خشومهم. مو ماخذينك. ها؟ لا انا اللي اسوق بطردهم. 3-2 للزعيم. وها تبون بعد؟ ها لا مع مين؟ باذن الله 2-1 للعالمي باذن الله. للعالمي. باذن الله. نصراوية 2-1 رونالدو دوران. يا ها ايش رايك؟ هلاليه لا تسالني، هلاليه. هلاليين ترى انتم مرة كذا ومرة كذا، الليلة كيف؟ شوف مع البليهي والله خايفين. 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 من دون بلاي. والله الله يسامحك تنبكتي على الاصفر، والله الله يسامحك. توقعاتك؟ هلاليه ان شاء الله. هلاليه. طين. 3-0 هاتريك متروفيتش. تندمون. لا. هاتريك دوران. متروفيتش. تعرفون ايش سوى في الاهلي؟ ها هاتريك متروفيتش. كيف الليلة؟ الزعيم 3-1. وضعكم يكسر مثل الخاطر. سالم مرة. تلعبون ضد دوران اليوم. 3-1. بيقعد يدور فيكم في الملعب. متعودين مرة 3-1. مرة. واذكرك بعد مرة. اكيد. نعم. ما انتم طالعين دقيقة 70 لا من زي الاهلي من الشوط الاول. تخلصون. سالم مدري وش. نعم. طيب. شخصية وعيد ونصر. الله يجعل ايامنا وايامك عيد كلها ان شاء الله فرح وسرور، وان شاء الله انها تكتمل اليوم فوز الزعيم باذن الله. بيسويها النصر صدقني. لا ان شاء الله. صوت المغلق في السي مشكلة. الهلال اذا كان في يومه باذن الله تكون كان مو في يومه. والله لا ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله. اهم شيء الستر. ان شاء الله، ان شاء الله. الزعيم باذن الله 2-1، سالم الدوسري ومترفش باذن الله. روقان اكيد ونصر يا سلام وهلال. ها مشروب الهلال مشروب فنجان، انا واثق بفريقي. ايش السبب اللي يخليك تثق في معي رونالدو وتافي، وش كيف تبيني اخاف؟ ودوران يا سلام. بس ملعب الهلال اليوم. اوه اول مرة احضر فيه وبفوز ان شاء الله. في مكيفات. يا سلام، هذا يعني مروق مع قهوتي بعد. يا ويلهم. رسالة الهلالية. يا ويلهم من شر قد اقترب. يا مرحبا. هلا مرحبا. منور يا عالمي. نورك يا حبيبي. عالمي اصلي ولا؟ لا اصلي يا حبيبي، اصلي. عالمي. متى بنشوف النصر محقق اسيا؟ الموسم هذا. ومتى بنشوف النصر الليلة فايز؟ اليوم باذن الله، باذن الله هاتريك من رونالدو ان شاء الله. الهلاليين يقولون تبغى تفوز ارفع الشاشة، وش ترد عليهم؟ لا بدري عليهم ان شاء الله. فوز بندقهم هنا. بندقهم. كم بتدقهم؟ ها؟ كم بتدقهم؟ والله شوف حقيقة يمكن 5. حلو. لا الهلال وضيع الموسم هذا. شوف اي والله قوية ذي. اكيد. حاول تبدل. صادق والله قوية. خلاص. شو اسمه؟ انت تتوقع ان النصر يفوز 5 على الهلال؟ النصر 5. قد جاك في الحلم ال5؟ لا واقع ان شاء الله اليوم. يا سلام. أيوه. كيف الملعب فيه مكيفات اليوم؟ ملعب انا اشوفه والله ماش. والله ماش. عشان ما عندكم ملعب فيه مكيفات؟ ها؟ بالعكس الهواء اطلق شيء. الله يعافيك. ما شاء الله، الله يديم الابتسامة. وكل عام وانتم بخير. وانتم بخير والهلال قدامكم. لا النصر قدام الهلال باذن الله. مباراة صعبة. لا ما هي بصعبه ان شاء الله، والنصر كل شيء عليه بسيط. صدقني الهلاليين يقولون تبي تفوز ارفع الشاشة. لا اذا الهلاليين بيفوزون هذه المباراة إيه؟ انا ما عاد بشجع النصر. اوب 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 اوب. والله حصري. رسالة هلاليين طيب. الوعد بعد المباراة. بعد المباراة. نعم. توقعاتك؟ ان شاء الله 3-0 للنصر. 3-0. كيف الليلة يا مروق؟ والله خايفين الصراحة. قهوة مرة. انا خايف هلال مترو اكثر. توقعاتك؟ انا اخاف من الكاميرا اكثر من الهلال الصدق. يا ساتر. توقعاتك؟ ان شاء الله 2-0 للنصر اتوقع. دوران بيشقلبهم الليلة، ما بيخلي الهلال ينام. يا ساتر. رسالة هلاليه. الوعد بعد المباراة. بعد المباراة اكيد. ما انتم طالعين دقيقة 70؟ لا احنا دقيقة 70 يمكن نجهز احتفالاتنا هنا ونستلمهم على الشارع ذا طقطقة. الله حقكم. اكيد. توقعاتكم مباراة؟ 2-1. 2-1. نسمع سي اليوم؟ ان شاء الله. جاي حزين وصاحي من النوم وقالوا لك الهلال قدامك. لا النصر بيفوز. بيفوز. كم بيفوز؟ ممكن الحمد لله ان شاء الله فوز لنا باذن الله. اتوقع النتيجة 3-1. 3-1. مين اللاعب متفائل فيه اليوم؟ كريستيانو طبعا. كريستيانو؟ إيه طبعا. كل عام وانتم بخير. انتم بخير صح. والهلال قدامكم. لا ان شاء الله الهلال ما نشوفه شيء. صدقني بتندم. ما نشوفه شيء ان شاء الله. عيد وهلال. ما تدوم. متى اخر مرة فزتوا على الهلال في العيد؟ بنعيد عليهم ان شاء الله. دوران موجود. انحاش كلهم احتفالية ذي. ايش قصتكم مع دوران؟ ان شاء الله يكررها اليوم 3 مرات باذن الله. 3-1. والهلال طيب؟ ان شاء الله ما لهم الا هدف عاد. طيب رسالة للهلاليين. بعد المباراة ان شاء الله. بعد المباراة. بعد المباراة. انتم ما انتم مكملين المباراة. رهاني، هذا رهاني. يا حبيبي كيف الليلة؟ الليلة ان شاء الله جحيم على الهلالية. مو من صالحكم ملعب الارينا غير. لا ما عليك، دوران بيوريهم الشغل. ما عليك، النصر غير. متفائلين؟ ان شاء الله. رسالتك للهلاليين. انتظروني بعد المباراة. بعد المباراة؟ وانا شايل ذا بيدي، انا ابو ناصر. ناويين؟ انا ابو ناصر ان شاء الله. يا مرحبا. الله يبقيك. كيف الحال؟ منور الله يسعدك. نور نورك. كيف الليلة يا نصراوي؟ ما يحتاج اتكلم، هذا كل شيء. هذا بتندم عليه بعدين. هذا هو. صدقني. مرة صدقني اصور هنا وانا فرحان، جاي وراي زعلانين يصيحون. انتم جاي في ملعبهم ترى. فرضهم بين جمهورهم بدقهم دق، ما عندي انا. النصر السنة هذه ايش ناوي عليه؟ على اسيا وادق الهلال الحين. يعني الاسيوية سهلة علي؟ سهلة علي، والعالمية صعبة قوية برضه. تنقال مرة ثانية. توقعاتكم مرة؟ 3-1 النصر. 3-1. 1. توقعاتك؟ فوز نصراوي ان شاء الله. كم النتيجة؟ 2-1. 2-1. والله يا محتاجين تكتيك افضل، محتاجين تكتيك افضل. في رجعه. اكيد العودة قريب، العودة قريب. متفائلين. متفائلين، الحين بيسجلوا ان شاء الله. ها يا حبيبي، ايش اللي صاير؟ والله يا صاحبي باذن الله بنعدل ان شاء الله باذن الله. إلى متى؟ بنعدل ونكسب الفوز باذن الله. اللي ما يثق بالهلال لا يشجع. حقكم بس النصر. إيه عليك ما عليك، في ابطال الحين، بدا اللعب. تنفستوا الحين. ايه الحين بدينا، لسه باقي وقت. كم تنتهي؟ اتوقع 3-2 باذن الله. خير. ان شاء الله، ان شاء الله نعاود. اخيرا تنفستوا. ان شاء الله، ان شاء الله نرجع باذن الله. وضع يوتر. لا الوضع طبيعي ان شاء الله. اكيد إن شاء الله. تقلبونها. باذن الله. نصراويه يقولون 3 و4. لا ان شاء الله. وخماسيه هنا. ان شاء الله 3-2 باذن الله. ايش الوضع هلاليين؟ جايبينهم. وضعكم يوتر. لا يكسر الخاطر. جايين بالطريق. الدوري راح. باقي. يقولون الدقيقة 70. شوف مترو الحين. مترو ما شفناه اليوم. بتشوفه ايه، بتشوفه هناك سوي كذا. بينجن. ها جنتل عليهم مترو. متى يا اخوي؟ راح يجيبون 4 باذن الله. وضعكم يكسر والله 4 الخاطر. باذن الله. يقولون الدقيقة 70 اخلال. لا باذن الله بنشجع وبنفوز اليوم. أكيد. اليوم ما راح نرضى من 4 باذن الله. مترو وينه؟ مترو موجود، راح تشوفه. والله تعبنا جيسوس، تعبنا جيسوس، تعبنا. المفروض كايو ينزل. تعبكم النصر. لا النصر ما يتعب. دقيقة 70 يقولون اخلال. صغير النصر صغير، بس ربي بلانا بمدرب ما يفهم، مدرب ما يترك قناعاته، دايم يكون حتى اذا غلط يمشي بالغلط، ما يعدل من غلطه. لا لا لا، الله يستر، الله يستر، الله يعين، الله يعين، الله يعين. والله لو نسلم من جس بس نحن نقدر نرجع. ما عليك، اصبر شوي. اصبر شوي، باقي هدف بس، هدف بس. متى بيجي الهدف؟ يجي الحين بتشوف. يسجلون بتشوف الثالث الحين. هذا الحين شوف. خلنا نشوف بعد. والله يا رب. دقيقة 70. عليك اسمع. اكيد. هذا الهلال يمرض بس ما يموت، يمرض بس ما يموت. ايه خالي، ايش اللي صاير؟ لا ان شاء الله، ان شاء الله الفوز 3 ان شاء الله 3. المتى؟ وش شوي، اصبر بس شوي. النصراوية يقولون دقيقة 70 اخلال مملكة. مرة. انتم سفر يا رجال، والله لا عدوان. تقدمون. لا بدري عليهم. تقلبونها. بدري عليهم، لا اقرب امه بعد. من يرجعكم؟ من هو؟ ما ادري ان شاء الله. مترو. شو اللي صاير؟ قايل لك انا، قايل لك نجيب الطرد. وش قلت لك قبل المباراة؟ وش قلت لك؟ دقق شوف كذا. اذا عادل الحكم فارضك ادقق، الحكم عادل ادقق فارضك، بلنتي من 18. برا طاقية، برا طاقية. برا. ايش اللي صاير؟ صاير جلد يا جلد يا ابو ثلاثة ان شاء الله، الرابع ان شاء الله. يا ابو الليل يا ابو ثلاثة، صار الليل يا ابو ثلاثة، ابو ثلاثة، صار الليل يا ابو ثلاثة. هذا درس يتعلمون منه، درس يتعلمون منه بس. شيلوا الشيلة ونفوز الليلة، شيلوها شيله ونفوز الليل. نصراوي يسبح بالموج الازرق. القم يا هلالي، القم يا مسكين، هذا الرابع. القم يا هلالي يا مسكين، بدري عليك تفوز علي، هذه احلى عيديه، 3. قايل لكم انا 3 يا اخوان. ها كل اصفر خطير يا هلال، اتحاد، نصر، كل اصفر خلاص خطير. اكيد حط المخك بدون حكم. والله مباراة فنانة، قدم النصر مباراة خيالية. انا توقعتها 3 الحمد لله، وباذن الله باذن الله اسيا للنصر، اسيا للنصر. ما نشوف الهلال شيء والله، ما نشوفه شيء يا ناس والله. والنصر يسبح بالموج الازرق، النصراوي يسبح بالموج الازرق. ايش اللي صاير؟ والله ما ادري اللي صاير، حتى انا ما ادري ايش اللي صاير. 3 وبرضك ايش هذه بهدله؟ يا حبيبي داعس يا حبيبي، شيء متعودين عليه، 3 متعودين عليه، والرابع جاي وهاترك ان شاء الله باذن الله للدور. اهم شيء تفوز على الهلال. انا تفوز على الهلال كل شيء تقدر تحظى فيه، لان الهلال كانها بطوله اقسم بايات الله. فتح نجاح. تصبر الحين احس في 4 او 5 بس حذاري. ايه الحكم اليوم ماشي 12 دقيقة ليه 102 ما يصلح كذا يا حكم، ترى والله مباراة مهمة فزت عليه يوكوهاما واسيا. مبروك مبروك مبروك. ايش اللي صاير؟ والله الصاير 3 3 شهر الليل يوم 3. دائما مصر اخذ الفوز وارجع بيتي. ألف مبروك للأمة النصراوي، هذا بجهود اللاعبين بفضل الله سبحانه وتعالى، جهود اللاعبين. ألف مبروك للأمة النصراوي. الف مبروك للجمهور الفخم، جمهور العالمي، ما شاء الله تبارك الله. 3 3 3 وقليلة قليلة والله قليلة في أرضه وعلى الخشب كذا رجالة رجالة. نبو 3 سهر الليل. برك بركة برك. لعبنا فيهم لعب، 3 كثيرة، 3 كثيرة والله، قليلة والله. هذا ما اشوفه شيء ترى، والله ما اشوفه شيء، ما اشوفه شيء صدق. ايش عاد تبون؟ ابى اسيا بس، ابى الدوري والله باسيا. قدامي الاتحاد والقادسية، بعبث في الدوري بعث، بلعب فيهم لعب واروح اسيا بحقق اسيا. الوعد جدا ان شاء الله. والله حقك حقي. ايش اللي صاير؟ والله ما ندري ايش صار. طبعا انا هلاوي حاضر مع اخوياي، وابارك للنصر واقول باذن الله النخبة هلاويه باذن الله. بكره بتكملونها؟ باذن الله باذن الله. هلا الحمد لله النصر. وهق من الفرحة. عبر. عادة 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 عند النصر. ثلاثية. عادة. حلوة حلوة. وباذن الله الرابع يجي، وباذن الله الدوري والنخبه ناخذها من راس دوري. صعبة صعبة. تهاوش الحين. صعبة. Thank you.